هذيك وصلها على القلق. أعمق نقطة ممكنة أو تسبح لمسافة معينة، وهكذا غادي يكون الفيديو فيه شوية إثارة ومغامرة. واو ناضي ChatGPT، عطيتيني احسن فكرة في العالم. يلا تهلا ليا في راسك، شكرا بزاف. وناري الدراري دابا problème هو ChatGPT كيعرفني مزيان، واخا ديال صاحبي ولكن كيعرفني لحقاش كنخدم التليفون ديال صاحبي مرة وانا خدام في PC. So عطاني فكرة ناضيه، غنمشي للبحر وغادي ندخل ابعد نقطة ولكن ما نمشيش. المهم الدراري من بعد ما قال لي ChatGPT نزل للبحر وندخل الاعماق ديال البحار، وصراحة ما عرفت شنو جالس كيخربق عليا. جيت انا والنينجا لحقاش الدراري مسافرين، جيت خديت ال parasol ديالي، جبنا كراسة، وهو دابا جالس كيلعب كره، وجبت له معايا بوكيه كما كيعرفش يعوم، ولكن بانوا ليا واحد الدراري عندهم les palmes واللعيبات ناضين كيعرفوا يعوموا، غندخل انا وياهم. انا جاي خوتي. انا واحد الحاجة ما بغاتش تفهم ليا، تخيلوا معايا جبت مليون ديال المشاهدات في هذا الشهر هذا، واخا ما كنلوحش فيديوهات، غير هو هاد المليون هادي جبت منها غير 18,000 متابع، تخيلوها. وحتى من هادوك الناس اللي دايرين like واكثر من المتابعين، اواه كدير like وما كديرش subscribe، تخيل معايا وراه ما بغاش الدراري وركوا على subscribe الصاد. الدراري راه فين كيتسناوني نمشي عندهم سبقوني، وال problème هما عندهم les palmes، انا داخل عليهم بتقاشة ولكن ما يضيموش معايا، فهمت؟ هو غادي يدير palmes، انا غادي نتكا على ظهري حتى الكوارث السوق. ولي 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 البيبي. على ظهرك غادي نمشي. ويلي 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 كاينين فواش تحت. أجل الكرة بعيدة، فين الكرة الصفرا شحال بعيدة. اخ بك الحق ChatGPT. الى كرة الصفرا اللي قريب، نمشيو لهادي ديال اليمين. هاد واخا شحال بعيدة. خويا هادي خويا ويلي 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 يا موي. وبرا ما كاينش الموج في البحر ديال اكادير، ولكن لداخل كاين واحد الموج خيالي وخايبه. هي ديك الموج كيدير واحد الصوت، وديك الصوت كيبان كي بحال الصوت ديال شي قرش داز من حداه ولا شي حوته كبيرة وكتخلع، ولكن انا لحقاش king ما غاديش نتخلع، فهمتي؟ الخوف من الله غادي لي كتخلع. شفت اللي كنمشى ما قدرتش نوصل حيت ما عنديش يد. اوف نعس على ظهري شوية نرتاح عاد ديك الساعات. الدراري. راه هي الكرة الصفراء، بان لك الكرة الصفراء غادا كتبع، كيقول لك الكرة الصفراء غادا كتبع. اليابسة اليابسة الودة احنا اللي كلهم اليابسة. العاش والعاش اخيرا. هذيك وصلها على القلق. كاين خردة كاين خردة. هذا غادي نرتاح شوية داخلها بيد وحدة وراي. وي فيه باش ابقى شي ساعة هنايا عاد غير. هاد الخيط هذا ما عرفتوش فين واصل، غنحاول نوصل معاه للحد ديالو. الا كان عندي شي حد اخوت يلاه شي واحد جوج ثلاثة. ما عندوش لحد اخوت. ولي كتبعد جات سكيات والبطوات ديالي كنخاف من شي واحد تحت. وي خوتي تا راه الكرة الصفراء غادا وكتبعد. شوف فين جابتني، شوف فين جابتني. رققت منها واحد شوية وهي غادا لديك الباطو. راهو واش باغاني سيد نمشي ليه ولا شنو؟ هو قريب صراحة ولكن ما يمكنش ليا نمشي ليه نتهجم على الناس، فهمتوا؟ داكشي علاش غادي نرجع بحالات لحقاش الكرة الصفراء والصفر الاخر يبقى والله نرجع بحالات. ولو شديت الكوبر عاوتاني بليبل باش نرجع بلاصة. شنو؟ وياه يجرني لداخل، ما عرفتش كيفاش ندير نخرج. ضربها في بلاصتو. الا لقيتي البحر كيجرك لداخل يا سير معاه يا رخي راسك بعدا ما تعنتش بزاف، لحقاش ما تستافد حتى شي حاجة، حيتاش البحر قوة ضاربه اكثر من الرئيس ديال الجزائر. اوه بقى بحال هكا. ايه اخوتي لي بار وما حيدوش كاع، ما غادي يوصل لك. الله ايه عافاك وخرجنا. واش هادو ما كيديروش الخير؟ و auto-stop ما بقيناش نشدوها معاكم حتى في البحر. والله الا ما كيردني بالله. واو على سفينة قداش راهي شو على سفينة قداش راهي الكرة الصفراء اللي كنت فيها. ويلي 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 باغي نعيش هنايا. رب بارك. اشد فيك اخويا. خوتي خرجها بشوية باش نتعاند انا تعاند نستخرج. خوتي واحد واش الكره الصفراء تبان لكم ولا لا، ولكن شوف فين خليناها، شوف فين كنت. ويلي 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 الحمد لله شي بحال هادشي دابا. ها خرجت قربت. واو واو دري العوبه بثلاثة جوج رجلين ويد صعيبة. وعييت عمري عييت في البحر كي بحال هكا، حيت داخل ما سخنت ما والو، مع جيت خديت parasol شربت قرعه ديال البولاده وتلاقيت مع هاد الدري هذا، قلت له يلاه نمشيو ندخلو مجموعين وحنا ندخلو. المهم الدراري هاد خونا هذا بغى يبان معايا، شو سميتك؟ محمد سعد. dédicace لمحمد احسن صاد في العالم. بعدا شبان ولا ما شبان؟ هانية. هانية ياك؟ بيلينغهام. بيلينغهام فالفيردي. ان شاء الله وليا في راسكم الدراري. يلاه خرجت اخوتي نمشي بحال هادشي نرتاح، ان شاء الله ما يمكنش كنت نموت.